الرشمه تاع البنية. هذا الموديل شحال دار سعره؟ 350. هذا الموديل دار 350 mille البنات، دار 3500. شوفوا شحال شباب، toujours من بوتيك هاله المتواجد. كورة، والله ما ضربت الكوره. شحال ما هدرها معايا خو. هادي سونال غاز. شحال سيدي. شوفوا البنات، والله حطمتينا. الراية، هادي الراية بول لمشي الاخر كيسمو الميديس. Alors هاد les modèles يديروا 350. هذا الموديل البنات دار 3500، دار 350 mille، toujours من بوتيك هاله متواجد بوهران. رانا في شوبو، في شوبو تفوتوا مع البرت برومي، توصلوا عند la pharmacie، juste فوقها تلقوا المحل. قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. Bon، اللي ما يعرفش بوتيك هاله، en face تلقوا بوتيك حالي. بوتيك حالي رانا في شحال درنا live من خطره. بوتيك حالي juste en face تلقوا بوتيك تاع هاله. مرحبا بكم البنات، الله يبارك، ما شاء الله. شكرا حبايبي، شكرا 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 شكرا. Alors هذا الموديل نعاودو نذكروا بالسعر تاعه، دار 350 الف. وفيه les tailles من M حتى ل double X. حتى ال double XL لباس. لباس. هاي صور شوية. واه سير واه. صوري فاس بزاف، راك تصور كوينين. هيا فاف، عطيني تليفوني الاخر سامسونج. شوفونا البنات، هاد البلوزة اللي دارت ضجه في ال live اللي فات، دارت ضجه كبيرة. هذه اللي كنت لابسها المرة اللي فاتت. لا، هذا موديل واحد اخر ثالث. كل يوم جديد الهبال. قال لكم تا يوم تجرو هذا doublé. الطويلة doublé. ما كاش كيفاش بوتيك هذا تقعد doublé. Alors شوفوا البنات الوان هذا الموديل. هذا موديل الصراحة شباب بزاف، وخاطر اللي فات لبست presque كيفاه تما، غير ما تتغير. سعر هذا الموديل ما ديباسيش 550 toujours. Voilà، كما راكم تشوفوا الاسعار عند بوتيك هاله في متناول الجميع، يعني vraiment عندها جوده السلعة، سلعتها نقية وشابه بزاف، ال tissu شباب، الموديل شباب، والسعر كذلك جد مناسب. Alors نعاودو نذكروا برك رانا في بوتيك هاله متواجد به وهران شوفوا عندنا pharmacie وجود عريض en face بوتيك حنين. بحال نقدم لكم خدمة. اي Google Maps يكتبوا بوتيك هاله شوبو يوصلها مثلا عندنا بوتيك هاله شوبو. هيا شيرات، تدخلوا كاع Google Maps، ديروا بوتيك هاله شوبو، يخرج لكم localisation تاع المحل اللي قبله 350. وحده قالت لها شواربها شبيب شي الغوج، الاخرى قالت لها فيلر. انا نقول لك ماشي filler، filtre même pas، ماشي filler. شواربي يجي جابي ça y est اختي، هكاك تحسي روحك الطاقة الايجابية. يا ودي شواربي ماشي زينين، هذاك لا فيلتر راني دايرة، راه داير لك هذاك la forme. Ça y est هكا تحس روحك بلي شواربي ماشي شابين. كي تحسي قولي لي. طويلة استعقلي. صالحه حبيبتي، دايرة كل خير. لا والله لا ديك بيزين. على بالي عيني. انا تنمروا على نفسي قبل ما يتنمروا عليا. واش دايرة ال filler؟ حبيت نديرو خفت. شوفي نصيحة، شنو نقول لكم، filler الا دخلتي في ال filler غادي تولي ديري à chaque fois باش تغادي تقديش تستغني عليه. الا تعرفي روحك ما ديريش à chaque fois، نقول لك خطيك. نصيحة، يعني نصيحة اخت سليمة. راح تدخلوا قش العيد ولا لا؟ لا، قش العيد من دروك يبدا يدخل. دائما مع الجديد. ايوا قش العيد، اللي بغى قش العيد هذا هو وقته. ولا مو عندنا rendez-vous كل اسبوع سليمة ياك، chaque week-end planning رانا دايرينه. غادي تشوفونا بزاف. لا داك ال signal حبيبه والفناه والله العظيم. حنا دائما نقولوا ال signal والحقره وصاي، بصح ال signal يعطينا قوة، يعطينا يعني اراده. حنا ماشي من le genre اللي كيديروا لنا les dos d'âne والعقبات نرونجو، contraire هذاك وين نزيدو دمنا حامي حار. باينة هادي اختي. طلعي كاع تهودي تدي اللي كتبان لك. وتشري غير من عند بوتيك هاله. هي كاع تكوني في دارك هكذا رزقك يجي تلعب. زعما كل واحد كيبغي يجي رزقه، كاين اللي يبغي يجيب الحرام، كاين اللي يبغي يجيب الحلال، كاين اللي يبغي يجيب المهم رزقك. كل واحد وكيفاش يبغي. l'essentiel الارزاق صاريهم كيما الزواج وكيما الموت، هذه هي. ارزاق. وين ما تكوني يلحقك رزقك، راكده، نايضه، تتمشي، ما على باليش، voilà هذه هي. alors شوفونا البنات هذا الموديل، سعر هذا الموديل هذا شباب بزاف. 207، 280 هذا. هذا 280، شباب بزاف، شباب بزاف، tissu تاعها شباب، الفصاله شابه، الموديل شباب، شنو نقول لكم، شباب. 280 الف هذا الموديل البنات، داير 280 الف. راكم تسمعوا الاسعار اللي عندها شحال كي دايرة، الاسعار جد مناسبة من بوتيك هاله المتواجد بوهران، شوبو حدا la pharmacie، en face boutique حنان. تدخلوا Google Maps تلقوا المحل اللي يقدم لكم خدمة توصيل 58 ولايه، ويبيع لكم جملة و détail. ال live راه 919. كاش كاع من نهار انت قلبك طيب وشباب، خموس عليك يا ربي. نبغيكم، نحبكم، كون تشوفوا شحال نبغيكم، والله ما تامنوا عقلكم شحال نبغيكم. شحال توصيل عين مليله؟ راني حاطه statut فيه كاع les prix تاع ياليدين، ومن يعيطونا في الواتساب رانا نقول لهم les prix. Non non، entre ولاية oui، mais international لا. زيدوا نشوفوا البنات موديل اخر. صورتيش؟ انتي غسلتي ولا راح نجيب؟ خاطر تفكرتي. وا signal. alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل هذا اللي كل مرة يدير ضجه، راه نزيد لكم في les couleurs، couleur شابه تاعها بزاف. هذه tissu تاعها هذا شباب، هذا ما نقولولاش copie، هذا دا l'original. لا même هذه l'original. سير. لا خليها هذه، يبكوا ننحرق. بالفرحه ولا يبكوا بال لا راني على التجار يبكوا معايا ولا يبكوني، يدوا لي la page ولا. شتي زعما قالت لكم على جال التجار. بزاف اختي، والله يشحطني الشيء راكي مخدمه. قلت لك ميديس. شدي معاك. تضرب الكره ولا لا تضرب الكره، ديزير شخطه سمعتيها. خصنا نديرو لها ال neutre، خصها ال neutre. الفيزياء انا يقولوا لنا هذه شاه. خاطيني الفيزياء. واه يضربني الكره منها، ما توجينيش ما توجينيش، ضربني الكره والله حمد. زعما لا كاش ما صرالك ولا نقدو نغيانيموك قرايتنا، بصح physique خاطينا. شوفوا شيرات les couleurs اللي فيه ال jaune، فيه ال gris، هذا موديل شباب عطينا توشيني، فيه البوردو. والله حبكم اللي قاري ال physique يقول لنا شي هذا الحي هذا راه نحبكم سليمة والله نبغيكم. كاين توصيل باركه، كاين توصيل داخل وهران. لا لا ولاية وهران، لا ولاية وهران يجوا عندنا، مرحبا بهم. وفاء الزينة العمر والكبده والمتتبعه الوفيه، مرحبا بك حبيبتي. alors هذا السعر قولي لهم ما dépasser شحال باش يعطوا. لا غير خليه. صح والله شوارع رخيص رخيص وصافي خليه. درت لكم رخيص وما نقول لكم شحال يدير. معليش عيطوها على جهل هي صح. قولوا لي راني باغية نعرف قبل ما ندخل نبدل علاه ضربني courant deux fois. لازم تتمشي بالحفا في بلاصة فيها التراب باه تنقص منها الطاقة. انت عندك طاقة ايجابية ولا سلبية؟ عندها l'avance الشير، عندها l'avance. غير بشوية عليك، الجبة فيها بزاف les strass على بيها. ربي يحفظك من العين. بصح les strass هما اللي ضربوا كره؟ لا شحال بدات هي ميديوس. والله قولوا لي شيرات يا قلبي fleur d'espoir يا عمري على جالك حبيبتي كي. ترفحوا نزوروها يا اختي، نرسل لك انا وحده من عندي على الهضرة Fleur d'Espoir. بلا ما تترفح، انا دايرين des prix imbattables كاع. لكم les prix زعما abordables. ولا غير ديري بزاف الشيرات. يسموها قبيبه ولا شحيحه؟ شحيحه. ديري شحيحه. طبيبه تاع هي تاع ماكله. طبيبه كاع كاش من هذه ديالك. هم؟ Alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل ثاني، هذا الموديل بزاف شباب. سعر هذا الموديل 280. 280، 280 الف، toujours من بوتيك هذا المتواجد في وهران، ورانا في وهران، رانا في شوبو حدا la pharmacie، طريق ما تروحوش من rond-point تاع سيد سوسي، تجو هاودين من جهة ساتو 4 تجو طالعين كاع. انا ما عرفتوش البنات، روحوا لل Google Maps، كتبوا بوتيك هنا شوبو، يخرج لكم، تخرج لكم localisation نيشان وتجيبكم حتى للمحل. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. قبل ما نهضروا على السلعة اللي عندها، نهضروا على المعاملة تاع السيده، انسانه كلها طاقه، انسانه ما شاء الله عليها، كما نقولوا ال client نخرج من عندها راضي وفرحان. شوفوا موديل اخر نرجعوا لكم البنات، ادعمونا بال partage، راهم كاينين بال signal. هبطت لها واحد اللقطة كاع يا بطل فيك بالكرة. C'est bon. هاي شوفي ما درتش grimace. هذا الو، وعليكم السلام، بصي انا معاك. اوه شباب هذا. شفتيني؟ اوه انا الموديل، اوه اوه. خرج شبيب عليك ب bleu noir، خرج عليك شبيب هذا، خرج عليك شبيب. شوفوا البنات هذا الموديل، شحال تعجبني حاجة اللي تكون فيها ها على باليش انا déjà راه مزيرين اللي قال لك. ها بغيت نقولها وحشمت. ها اختي راه مزيرين، الا تتفرج فيا شو كان يزعف. ها alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل، لا والله صراحة شباب بزاف تعجبني عسل. انها جد مطيعه. ها اختي شوي خليني نمشي نروح نبدا نعبط في الحال. تكلم فيا ها بنيتي، ها والله ما قال. ولا سليمة اختي غادي نتلاقوا كل اسبوع لا. قولوا لنا البنات شكون رايكم في هذا الموديل، vraiment عجاك ما شاء الله، الله يبارك. شباب شباب الصراحه، موديل روعه، شباب شباب. وها ستراس كي نقول لكم بلي ما يطيحش ستراس، دايرينه بال les punaises. punaises، les ما يطيحش الستراس اللي عمل تما. نقول لكم بلي بوتيك هذه يبيع لكم السلعة نقية وشابه. وش بغي نقول لكم، انا على بالي مديت يدي وتفكرت بلي كي ضربي الكره مديتها. les couleurs اللي في هذا الموديل روعه، مسكينه مزيونه يتبعد. Voilà les couleurs اللي فيه شابين، الموديل بزاف شباب من بوتيك هذا. نعاودو نذكروا برك بعنوان المحل، المحل متواجد بوهران، رانا في شوبو حدا la pharmacie، طريق تاع جاتات وتو داخلين. ما عرفتوش دخلوا Google Maps، كتبوا بوتيك هذا شوبو، يجيبكم حتى المحل. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم كاملين. لا تصور. وين؟ ختامها مسك مع واحد من اجمل الموديلات. صراحة موديلاتك روعه. الله يسلمك تيتاني، ما شاء الله. صراحة vraiment تجيب سلعه نقيه، سلعه شابه، واكثر من ذلك c'est que الاسعار vraiment في متناول الجميع. يعني باش تشوفوا بدعية bien finie، شوفوا finition كي دايره، شوفوا finition كي دايره. هذه شحال؟ 280. 280 الف. شوفوا لي غير finition، يعني vraiment شوف موديل كيما هذا ب 280 الف البنات، موديل شباب كيما هذا ب 280 mille من بوتيك هذا. نعاودو نذكروا برك بعنوان المحل، محل متواجد بوهران، شوبو، طريق تاع Albert Premier، en face ال boutique حاليا، ويقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه، يبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم كاملين. ما تنسوش ديروا capture modèle يعجبكم في الفايبر، في الواتساب ولا message الصفحه. كبيرة واتساب، فايبر، هذا ال numéro. واه، هذا ال numéro. تما عيطتي لي من personnel. واه. نعطيكم numéro واتساب، الا ما ردتش عليكم modifier l'application، نحط numéro personnel وخلاص. انا بنتي. Alors البنات، كنا مع بوتيك هلا، مع الانسان الطيبه، مع الانسان السكر، مع كلها. يعني والله كي نجي نخدم ما نحش، والله غير دروك كي جيت جاي في الطريق قلت لهم والله ما تعيني. الله يسلمك. كي حبيبه. نخدم عندها شغل ما نجي روحي بلاني خدامه، نجي نريح، نضحك، نلعب ونجي رايحه، ما نعيا ما حتى حاجه. الانسانة ما شاء الله كلها طاقة ايجابيه، وكما راكم عارفين الانسان عبارة عن طاقه، يعني كاين اللي يرسلك ديك الطاقة السلبية تفوتي نهار كاع عيانه، وكاين اللي ينشر لك الطاقة الايجابيه. لا لا، يخطينا من الطاقة السلبيه، يخطينا. حنا عندنا طاقة électrique. وعندنا ميديسا منا راها en face، تحييكم الميديسا بالكورو بالصباح راهي طخ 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 كي درتي لي هاك، تعاود تعقلوا لك الفيديو تاع كي داخله ليها ميكي. Street Fighter، غير هكا يقول غير هاك. Alors البنات، نلتقي في live اخر بعد قليل، بعد ساعه. شحال بعد ساعة هكا؟ شوفوا شي ساعه، واه بعد ساعة ان شاء الله، حوالي ساعة نتعشى ونتلاقوا في live واحد اخر. نموت عليكم والله كامل، راكم تفرجوا فيا نتوما هنا على راسي تاج من فوق. متتبعين بوتيك هلا، نجدوا موعد ال live ان شاء الله. غادي تشوفوني بزاف، غادي تكرهوني هنا، غادي لا لا. Alors شكرا لكم، شكرا تتبع، شكرا على ال partage. نلتقي في live اخر بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خطر الجاي.